شو عم تساوي هون؟ نمسح سيارات. انتو مين؟ أنا. وينهم؟ نايمين. وين نايمين؟ براكية. وين البراكية؟ هنيك تحت. خدني عليها، خدني عليها، مشي قدام. وين قاعدين؟ هون عم تناموا؟ إيه. كم واحد انتو هون؟ 15. شاد؟ 15 واحد. شاد انتو؟ كلتنا 15. 15 واحد بتناموا هون؟ من وين انتي؟ من ادلب. من ادلب؟ ليش عم تناموا هون؟ ابوي بيعرفين، امي بباسوطة، ابوي مطلق امي وامي متجوزة. وانت؟ اخوي. اخوك. وانت؟ ابوي بدركوش وامي بدركوش. وانت؟ كمان هزمت؟ 15 طفل بيناموا بهي البراكية الصغيرة. شو بتشتغلوا انتو؟ ما نشتغل. ما لقيتوا غير هذا المكان تناموا فيه؟ كنا أول شي عم ننام هنيك تحت البراكة هذيك، عم صرنا ننام هون. طيب ما بتبردوا؟ لا. في مننا عم ننام جوا. هون جوا. في كمان جوا؟ افتح لي. مين في نايم هلا؟ هون عم نعمل تربية. منين بتعيشوا؟ بندبي اكل من المنايات وناكل. شو اسمك انت؟ يحيى. شد عمرك؟ ما بعرف، ما بعرف. 13. 13. ما بتشتغلوا ابدا؟ شو بتتمنى؟ شو بتتمنى يا اخي؟ شو بتتمنى؟ نبرك ببيت. نبرك ببيت.